خوتي، انا دوكا finale بعد finale هاك. قاعد نقصر مع خوتي صغار هذو، قلت لهم ماشي حق عليكم قتلتوا السيد في الباطل، جاي يعاون وكذا من هاوليك يجي يهضر، هاوليك يهضر. السلام عليكم. السيد ما قتلناش pour rien. السيد حتى اللي حكمنا عنده les preuves باه درنا هذا الشيء، والدولة راهي حاضرة معانا. تسمى كاين les preuves وكاين كلش. جاو من جهة تاع ميشلي حتى حرقوا شافوهم وحكمناهم هنا في تيزي نسملة exactement في la citerne يا اخي. حكمنا عندهم قرعة تاع l'essence وبزاف matricules، زوج راهم عند الدولة وواحد حكمنا حنايا يا اخي. ومن بعد كيفاش الدولة كانوا ما حبيش يعطوه لنا بالقوة باه عطوه لنا، وكان يتمسخر يتمسخر بينا كي حكموه الدولة كان يطيح لنا وكاع. حضر الله حضر بارك شنو. هاوليك هذا السيد كبير شوية باش. هاوليك هذا ثاني هو كان حاضر. كنت حاضر لتما. كاين des preuves باللي صح السيد هذايا صح هو اللي حرق. هو اللي جابوه يا حبيبنا، جابوه هما. جابوه هما. ايه صافي دير عندهم une cellule de renseignement اللي راهي تقول باللي هو حكمنا كواغطو، حكمنا كواغطو. حكمنا بن quelque chose جامع. انسو اسمي ساكني بن اسماعيل جامع تاع عند فلا 44. 44. تاع عند فلا 44 عند فلا. عند فلا. وال permis كان مزور ما عقبو في Alger يا اخي. حسب les papiers مزورين واقيلا. ولا ما على بالش. حكمنا يجوزوها في فيسبوك. كمل كمل. وحكمنا التليفون عنده، حكمنا كلش عنده يا اخي. انا دوك نعاودوها. كمل كمل. كمل.